عقدت محكمة شمال الجيزة برئاسة المستشار مدحت فاروق خاطر وعضوية المستشارين محمد حامد فريد وأسامة الأمير بالحبس عاما مع الشغل وغرامة 10,000 جنيه للفنان أحمد محمد عبد القوي نجم مسلسل حضرة المتهم أبي لإحراز جوهر الأفيون والبروفين وترامادول بقصد التعاطي. وجاء في أمر الإحالة اتهام نيابة شمال الجيزة الكلية أحمد محمد عبد القوي لأنه في 8 مايو 2023 بدائرة قسم العجوزة في الجيزة أحرز جوهر مخدر الأفيون والمورفين وترامادول بقصد التعاطي، وأحرز عقارا يخضع لبعض قيود الجواهر المخدرة بقصد التعاطي. وثبت من تقرير مصلحة الطب الشرعي أنه بمقارنة النتائج تبين أن البصمة الوراثية المستخلصة من التلوثات الدموية بحقنة بدون سن سرنجة بلاستيكية تطابقت مع البصمة الوراثية للحمض النووي المستخلص من العينة المسحوبة من المتهم. أحمد جلال عبد القوي هو فنان شاب ينتمي لأسرة فنية، حيث أن والده هو الكاتب الكبير محمد جلال عبد القوي الذي سبق وكتب عدد من المسلسلات التي نالت إعجابنا وتعلق بها الجمهور مع اختلاف الأجيال، منها المال والبنون، الليل وآخره، غوايش وغيرهم. وشارك الفنان الشاب أحمد جلال عبد القوي في عدد من المسلسلات التي حقق من خلالها نجاحا ملحوظا، من بينها حضرة المتهم أبي والليل وآخره وغيرهم من المسلسلات، ولكن اختفى عن الساحة الفنية بعد ذلك ولم يستغل نجاحه.